وين بيها les réseaux خماجو باش تكونيكتي لازم كيتمان. ما بقاش يدور الزمان، تشوف البوسان في مسلسلات رمضان وانت فرحان. الخلل باين، ال public هو ال problème. خفت نطلع ال niveau واحد ما يفهم الكلام. لازم نتجيح في التيك توك وننفذ الاحكام. قد البغل يتبع les clashs تاع طيابات الحمام، ويطلع الاعلام للسوسيالات و les فاملات، ويموت على حكايات الطلاق وفضايح الهجالات. ربة بيت تبع خام جامعة بنتها في الدار، يا شفناهم استقبلوا الزبل en famille في المطار. آيا نفرحوا بلادنا دخلت الحضارة، كاينة اللي تمد الدروس للبنات كاش يخدموا الدعارة. الحلاوي يجاهروا في les lives وما يخافوش، ماشي bizarre مادام الديوث مخلي ولادو يتبعوا هاد العار. حط راسك وخمم في هاد القضية، كاش بلادي شهروا بصحاب الأمراض العقلية وينحوا لهم الخصوصية، والشيات يخدم بهم ويتغطى مور الجمعية. ال danger c'est que المنكر تقبلناه، الطياح ولا normal، même pas في قلبنا ما بدلناه. si الطياح راه ماشي، c'est parce que كاين غاشي راشي اللي يحب هادشي. les réseaux مرآة المجتمع اللي يحب الاستغباء. بيناتنا الملايين تاع les vues ياك ما جاوش من الفضاء. حياتنا بالمواقع راهي تتأثر، مرحبا بيك في الشارع تشوف الواقع المر. بعقلية تخطي راسي القلوب ولاو باردين، البطل طغاو اللي مخلاصين اهل الحق ساكتين. ف la rue كلام السوق تحشم même entre amis، يا وتوحشنا نمشو برا en famille. لا حيا لا ثقافة لا حرمة لا دين، الطفلة تخاف تمشي وحدها من المكبوتين. les agressions راهي معمرة سراقين، في التيك توك la fierté بالحباس والجيش ما تاع تعرين. العقلية مافيا جيعانة والرجلة بالمواس، الحالة مسورخة والتشوشنة قتلت la jeunesse. الغبرة في الصيام الدور، راني خايف نجيب دراري يخطفوهم يغتصبوهم بعد ما يبيكيوهم بلي باري. الصغير ما يقادر الكبير والكبير يدير les crimes، هكذا تصرا كي غاب التربية وغاب التعليم. لا العائلة لا المدرسة لا المؤسسة راهي تربي، واللي تخون الرجله يكفر على ربي. مازال اللي يشرك بالله ويدير السحور، اروح تشوف الجاهلين يطوفوا على القبور. في التاريخ ما تعرف النسوان من الرجال، هذا حق الشهداء اللي ماتوا باش نعيشوا في الاستقلال. مالا قبل ما يدومونديو حقوق المثلية، هذا message للدولة الجزائرية. كيما كاين عقوبات وقوانين سياسية، نسحقوا سلطة الضبط في les réseaux دير لنا ثورة أخلاقية. وانت اللي راك تشوف والله غير في يدك مسؤولية، انت décider واش يطلع قلة التربية ولا حاجة نقية. انا العيب فيا نغلط مانيش معصوم، بصح jamais نكون راضي ومدلول، jamais نفسد الأخلاق ولا نخسر، jamais ندير طياح القدر. اشفاو باللي راني نهضر ونبدل يا لو كان بكلمة هاد المنكر. ديروا لهم دوكا فضيحة انستينا، على بالي معمرة بهال اليمن les pages. واش راح يجيك من اللي مازال يستنى يتعاود الماتش؟ نبقى نجيني même si ما عنديش espoir، على بالي ما نقيش كامل الدار، mais au moins نقص شوية غبار. واذا ما خفتش على روحك خمم على وليدك ما يخرج لكش 106 plus tard. واللي ما عجبوش الحال وتوسوس وحسها في جنابو، شح راني عليك وخبط راسك مع الجدار.